السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة طبخ ليلى. ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم واحد وجبه عشاء بالخضر صحيه ولذيذه، والاهم انها كتحضر بسرعه. كنتمنى انها تنال اعجابكم. خليكم تتابعوا معي مكونات مع طريقه التحضير. غادي نبداو على بركه الله بتحضير هذه البيتزا هذه اللي غادي نحتاج فيها. عندي جوج بطاطات، جوج ديال الكورجيت اولا قرعه خضراء، وعندي هنا واحد خيزوه. ممكن ديروا اي نوع من الخضر متوفره عندكم. غادي ناخذ البطاطا غادي نحكها. انا غادي ندير في هذه المقله ديال الضو، نتوما ممكن ديروا غير المقله العاديه اللي كنديروا فوق البوطه. غادي نحكها في الحكاكه الغليظه. هاد الوصفه هذه ساهله بزاف وطلع كوجبه عشاء اولا في الغدانيت ترافقوها مع شي سلطه. وغادي نحك ونرجع معكم. غادي نحك قرعه خضراء حتى هي. غادي نحك كذلك خيزوه. صافي دابا من بعد ما حكيت الخضره كامله انا شعلت عليها دابا باش نبدا نطيب. غادي نضيف لها شويه ديال زيت الزيتون، كنكثر واحد شويه باش طيب لينا الخضره. غادي نزيد عليها شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار. التوابل كندير غير البزار بوحدو والملحه، وغادي ندير شويه ديال بودره الثومه، كتعطيها واحد المذاق زوين. وغادي ندير شويه ديال الثوم عصابي. غادي نحرك كلشي مزيان. غادي نزيد شويه ديال زيت الزيتون. صافي غادي نبقى نخلط حتى كطيب لينا هاد الخضره. غادي نزيد عليها شويه ديال القزبر ومعدنوس. صافي دابا من بعد ما خليتها تقريبا واحد 5 ديال الدقائق وانا كنشحر فيها بحال هكا، حيت ما يحتاجش اننا نطيبوها بزاف، مازال غادي تكمل الطياب. هانتوما ما كنغفلوش عليها. دابا غادي ناخذ واحد البانيو اولا اناء باش غادي ندير هاد الخضره. هي نفسها اللي غادي نهرس فيها البيض، داكشي علاش درتها هنا مباشره. دابا في نفس المقله غادي ندير شويه الكفته كتشحر. غادي ندير شويه ديال زيت الزيتون. غادي ندير شويه ديال الكفته ما جبدتهاش بكري من الثلاجه. المهم غادي نبقى نفرتت فيها حتى كطيب ونرجع معكم ان شاء الله. المهم غادي نفرت الكفته كامله نديرها طيب ونرجع معكم. هاي دابا فاش بدات كطيب غادي نضيف لها غير شويه ديال الملحه، ما غاديش نكثر. بالنسبه لهاد الكفته ممكن ما ديروش كفته، ممكن ديروا طون اولا ديروا الصدر ديال الدجاج مقطع طريفات صغار تشحروه بحال هكا. المهم اي حاجه متوفره عندكم ممكن ديروها، اولا تستغناو نهائيا على اللحوم، يعني ديروها غير بالبيض والخضره.
صافي دابا من بعد ما طابت الكفته حتى هي غادي نحيدها، نديرها فواحد الزلافه. صافي دابا طفيت على المقله ديالي، غادي نخليها على جنب وغادي ندوز نوجد يعني العجين ديالنا اللي غادي يكون فيه الخضر، وغادي تكون فيه واحد 4 ديال البيضات غنهرسهم. بسم الله. خليتها حتى بردات الخضره كيف شفتوا معايا. غادي نبدا نضيف بالوحده بالوحده في نفس الوقت كنخلط. نضيف الثانيه، الثالثه، كنخلط في نفس الوقت باش الا ما عرفتي يكون مازال سخون ما يطيبش لينا. المهم ما يطيبش البيض حيت مازال دافي شويه ماشي برد. دابا غادي نضيف البيضه الرابعه والاخيره. بالنسبه للكفته تقريبا واحد 250 غرام، المهم غير شويه هي ماشي بزاف، ما كتحتاجوش بزاف الكفته بحال كتصايبوا البيتزا العاديه. غادي نضيف واحد شويه ديال الدقيق، تقريبا عندي واحد كاس لاروب ديال الدقيق. المهم غادي نضيف غادي نخلط كلشي مزيان كيف كتشوفوا. غادي ندير المقله تسخن حيت غادي نطيب في نفس المقله، غندير فيها شويه ديال الزيت. اسكت صهيب، نخليها تسخن. هذه هي اللي غادي تشكل لنا العجين التحتاني كيف كتشوفوا. صافي غادي نحط بسم الله. غادي نحاول دغيا نسرحها تكون واحد الطبقه رقيقه. نتوما الا كانت عندكم مقله غير صغيره كديروا يعني قسموها على جوج، ديروا واحد جوج بيتزات. ومن غادي نسرحها مزيان تاخذ الشكل ديال المقله ديالنا. كيف صبق لي العافيه تكون مهيله، وغادي نغطي عليها نخليها حتى كطيب على خاطرها. صافي هانتوما كيف كتشوفوا من بعد ما طابت العجين ديالنا، هانتوما كناخذ واحد معلقه وكنشوف هكا راه شفتوا راه طابت تحمرات. هنا راه نشفات تماما. غادي ناخذ دابا شويه ديال الصوص الخاصه بالبيتزا. ممكن تصايبوها غير نتوما في الدار، يعني تشدوا شويه مطيشه تحكوها، كتزيدوا عليها شويه ديال بودره الثومه، شويه ديال السكر سنيده، شويه المليحه والبزار وصافي، وكتشحروها فوق البوطه. انا غادي ندير هذه اللي واجده، غادي ندهن المهم حتى الجناب نديروهم باش ما يبقاوش هكاك بيضين. صافي ها هي دابا نزيدها واحد شويه هنا. غادي نحك شويه ديال الفرماج احمر، كنحكها على العجين كامل. غير كميه قليله. وغادي ندير فوقها الكفته كيف تشوفوا.
كيصبح ليا ذكرت الكفته راه غير كميه قليله كافيه، غير شويه. انا درتها شويه كبيره باش يلاه الدراري ياكلوا مزيان. غادي نعاود نحك فوقها الفرماج احمر ونحط شويه ديال الموتزاريلا. نتوما ممكن ديروا يعني جبن واحد. شفتوا راها ساهله ودغيا كتحضر، والاهم انها بنينه بزاف وغادي تعجب وليداتكم، وما غاديش يبانوا الخضر اللي درنا نهائيا، ما كيحسوش بهم. اخص القرعه الخضراء ما كيبغيوش ياكلوها، ما غاديش يحسوا بها. غادي ندير دابا شويه الموتزاريلا. انا باش نحتفظ بالموتزاريلا كنديرها في المجمد باش تبقى مزيانه. داكشي علاش تبان لكم راها قاصحه، حيت الا بقات برا كتغمل. في اخر مرحله غادي ندير غير واحد الرشيشه ديال الزعتر، كتجي بنينه بالزعتر، واحد الرشيشه خفيفه صافي. وغادي نسد عليها حتى كيذوب الفرماج، وديك الساعه راه البيتزا ديالنا واجده. صافي هي وجبه العشاء ديالنا من بعد ما طابت كيف كتشوفوا. غادي نزينها بشويه ديال الازبر ومعدنوس اختياري التزيين بحال هكا كيجي بنين. ايوا صافي ها العشاء ديالنا واجد. كنتمنى هاد الوصفه هادي تنال اعجابكم. غادي نقطع لكم ان شاء الله كيفاش تشوفوها كيف كتجي. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال وجبه العشاء ديالنا، اولا بيتزا بدون عجين. كنتمنى انها تنال اعجابكم. بالنسبه لهذه الوجبه هذه ممكن تحضروها في المقله عادي، يعني فوق البوطه، اولا تدخلوها للفران. انا درتها في المقله ديال الضو، نتوما عندكم الاختيار. وهذا هو الشكل النهائي ديالها كيف كتشوفوا معايا. كتجي لذيذه بزاف ورطبه. بلا ما نطول عليكم، نخليكم ونطلعوا ان شاء الله فيديوهات جداد مع وصفات جداد باذن الله.